لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم. لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق، وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي. فاسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن توريه قدرتك. أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة. اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم. لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق، وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي. فأسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن توريه قدرتك. أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة. اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم. لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق، وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي. فاسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن توريه قدرتك. أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة. اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم. لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق، وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي. فأسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة
وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي فاسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي فأسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي فاسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق
وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي واعتدى علي بقوته على ضعفي فأسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي واعتدى علي بقوته على ضعفي فاسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي واعتدى علي بقوته على ضعفي فأسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي الصبر على أناتق وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي واعتدى علي بقوته على ضعفي فاسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة
اللهم لك يوما تنتقم فيه للمظلوم من الظالم، لكن حلعي وجزعي لا يبغيان بي صبر على أناتق، وقد علمت أن فلانا ظلمني واعتدى علي بقوتي على ضعفي، فأسألك يا رب العزة وقاسم الجبابرة وناصر المظلومين أن تريه قدرتك. أقسمت عليك يا رب العزة الساعة الساعة،